واحد بيسألني وبيقول لي مراتي بتستفزني وكل خناقة تطلب الطلاق، كل خناقة تقول لي طلقني، لو عندك دم طلقني، لو انت راجل طلقني. بتستفزني قوي بكلامها ده، وبحس انها عايزة تضربني وبتبتدي تمد ايدها عليا، بس انا بمسك ايدها وبمنعها. اعمل ايه؟ انا بحبها ومش عايزة اطلقها. انا قلت كتير قوي يا ستات بلاش الجمل المستفزه بتاعت طلقني، لو انت راجل طلقني، لو عندك كرامه طلقني، ارمي اليمين وخلصني. لان الجمل دي بتستفز الراجل وممكن ينفجر فعلا ويطلقك. وبعدين يا جماعه لما نقعد في كل خناقه نقول طلقني طلقني، الراجل بيحس ان مفيش استقرار، مفيش امان عاطفي. العلاقة دي قايلة للسقوط. الست دي بيعاه قوي، دي في اقل كلمة بتقوله طلقني يعني هي مش باقية عليه خالص، المعنى ده بيوصل له. وخلي بالكوا الطلاق مش لعبة، الطلاق جد وجد وهزله جد، ما فيهوش هزار يا جماعة. ما ينفعش ان احنا عشان نستفز بعض نستخدم كلمة الطلاق. وبلاش يا ستات تقعدي مع صحباتك المطلقات في النادي ويقعدوا يحسسوك ان الطلاق حاجة حلوة. انا بسمع ست تقول لصاحبتها ايه، اتطلقي يا بنتي اتطلقي. صدقيني انا من ساعة ما اتطلقت وانا حرة طليقة بعمل اللي انا عايزاه. الطلاق ده نعمة، الطلاق ده حاجة حلوة. لا، الكلام ده غلط. خراب البيوت مش حاجة حلوة، تشريد ولادك، الطلاق، كل ده مش حاجة حلوة. وبعدين بالنسبة للست اللي عايزة تفكر انها تضرب جوزها، تمد ايدها على جوزها، ما ينفعش. انت كده هقولك حاجة واحدة، حافظي على رجولته وقوامته وحافظي على انوثتك، لان انت كده منعدمة الانوثة في عين جوزك. مفيش انثى ترفع ايدها على جوزها.